السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. هذا الفيديو سيكون مختلف قليلا. سوف أتكلم عن تجربتي الشخصية مع مرض السكري من النوع الثاني والعلاج بالغذاء وتجربتي في خسارة الوزن. أنا مريضة سكري منذ أكثر من 10 سنوات والحمد لله. طبعا نوع العمل وأسلوب الحياة يؤثر كثيرا على مرضى السكري وعلى مستويات السكر في الدم. فلقد كنت أتبع إرشادات الأطباء وأستخدم الدواء يوميا بانتظام. طبعا كنت أستخدم الدواء المستخدم الأكثر لمرضى السكري وهو الميتفورمين أو الكلوفاج، ولكني لم أكن أمارس الرياضة. بعد سنة أو سنتين من الإصابة بالمرض دخلت معهد رياضي نسائي، ومن ثم بدأت بالاهتمام الشديد بالنظام الغذائي. لقد قرأت ودرست وقارنت العديد من الأنظمة الغذائية التي تتبع نظام النشويات أو الكربوهيدرات القليلة جدا، ووجدت ما يلائمني شخصيا. ممكن أن أتكلم عن تجربتي هذه في فيديو آخر. ونجحت لمدة 2 بأن ألتزم بأسلوب حياة صحي. أقول أسلوب حياة ولا أقول رجيم، لأنه من يتبع رجيم قاسي ينعكس بعد فترة قصيرة، والكثير منا مر بمثل هذه التجربة. ففي خلال هاتين السنتين خسرت حوالي ما يقارب 23 كيلو، أي تقريبا بمعدل كيلو واحد في الشهر. وفي نفس الوقت كنت أحب الطعام الذي أكله وآكل حتى أشبع، وكان أهم شيء في نظامي الغذائي هو التوازن بكل شيء، ولكن بدون سكر القليل جدا من النشويات والأجبان. وأيضا لا أريد أن أنسى موضوع الحساسية من بعض الأطعمة وعدم تقبل الجسم لبعض الأطعمة، لأنه موضوع مهم جدا وأفادني جدا في مرحلة إنقاص الوزن. إن شاء الله سأتكلم عن هذا الموضوع في فيديو آخر أيضا. في خلال هاتين السنتين كانت صحتي ونفسيتي بأحسن حال. كنت سعيدة ونشيطة ومتفائلة، وأيضا كنت منتجة جدا في البيت وفي العمل. ولكن كالعادة الأمور تتغير، وبعدها مررت بمرحلة صعبة جدا في حياتي الشخصية. أفقدتني التوازن وحتى قدرتي على التفكير الصحيح، وكأنني لا أعرف أي شيء عن النظام الغذائي الصحيح. ولكن في بعض الأحيان لا يكون عند الإنسان القدرة على تطبيق الشيء الصحيح بالنسبة له رغم أنه يعرفه، وهذا ما حصل لي في تلك الفترة. فأصبحت آكل كل شيء، والأصح أن أقول أحصد كل شيء أمامي مثل الجرافة. لقد كان الطعام المتنفس والراحة لي في تلك المرحلة من حياتي. طبعا الثقة بالله دائما موجودة، ولكن نحن بشر والإنسان يضعف وينتكس في الكثير من الأحيان. وطبعا لم أعد أمارس الرياضة في تلك الفترة، وعندما بدأت أستعيد نفسي كنت قد زدت حوالي 18 كيلو، ومستوى السكر التراكمي بالدم A1C قد ارتفع جدا. ولقد حاولت طبيبتي أن تساعدني وعملت معي في إضافة أدوية أخرى مع ميتفورمين. في الأول زادت دواء ثاني ثم دواء ثالث، ولكن النتيجة لم تكن مرضية، وهذا أعلى مستوى تراكمي للسكر في فحوصاتي الطبية كما ترون، تقريبا 11. وطبعا هذا رقم خطير جدا. ومن ثم غيرت عدة أنواع من الأدوية، وبعد ذلك أصبحت أستعمل حقن الفيكتوزا يوميا. هذه الحقن كان لها ردة فعل سيئة جدا على جسمي، ولكن مستوى السكر بدأ يتفاعل مع الحقن وفقدت الكثير من الوزن. ولكن مرة أخرى بعد عدة أشهر لم تعد تؤثر الحقن بي، فاضطرت طبيبتي أن توقف الحقن وأعود إلى 3 أنواع من الأدوية مرة أخرى. ولكن بعد فترة شهرين بدأت أشعر بتعب وإعياء شديد، وأصبحت أتنفس ببطء، وكنت أعرف أنها الآثار الجانبية للأدوية، ولكن قلت أستطيع أن أستحمل لكي ينخفض مستوى السكر، رغم أنه لم ينخفض كثيرا مع الأدوية الجديدة. وفي يوم من الأيام استيقظت وألم شديد جدا في منتصف ظهري، وكان صعب علي التنفس، وشعرت أنه من أعراض الأدوية، وتأكدت من ذلك بعد قراءة لأعراض هذا الدواء. طبعا قررت أن أتوقف عن تناوله في الحال، وعندما استشرت طبيبتي أكدت على ذلك. ففي هذه اللحظة قررت أن لا أتناول الدواءين الآخرين وأتناول فقط ميتفورمين،
وإن شاء الله سأستغني عنه قريبا، وبدأت مشوار جديد في حياتي الصحية. في الفيديو القادم سأكمل شرح تجربتي مع مرض السكري، وكيف تغيرت حياتي بسبب العلاج بالأغذية، وكيف أنها كانت أفضل بكثير من بعض الأدوية. شاركونا بآرائكم، لطفاً اشتركوا بالقناة. شكراً لكم على متابعتكم، وتابعوني بالقسم الثاني، ودمتم في أمان الله.